بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة ايزي مات. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو تتمة ديال درس الاتصال. في الفيديو اللي فات شفنا عمليات على الدوال المتصلة وشفنا مركب دالتين، وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفو صورة مجال بدالة متصلة. غادي نديرو واحد التذكير. الى عندنا واحد الدالة ديالنا التمثيل المبياني ديالها داير بحال هكا. الى خدينا واحد العدد هنايا، خدينا هذا العدد اكس زيرو مثلا، نديرو تذكير ديال اف دو اكس زيرو. شنو كنديرو الاسقاط بالتوازي مع محور الاراتب، وكنديرو عاوتاني الاسقاط على محور الاراتب بالتوازي مع محور الافاصيل. هاد العدد اللي عطاتنا هنايا هو اللي كيتسمى اف دو اكس زيرو. دونك هاد العدد اللي لقيناه هنايا هذا راه كيساوي واحد بي هو صورة اكس زيرو بالدالة اف. دونك الا خدينا دابا واحد عدد اخر غنديرو ليه الصورة ديالو بالدالة اف. خدينا عدد اخر، دونك راه الا خدينا بزاف ديال الاعداد يمكن لينا نديرو الصوره ديالهم بالداله اف. اذا الا خدينا هذا المجال كامل راه يمكن لينا نديرو الصوره ديالو بالداله اف، بمعنى الصوره ديال كل نقطه. وباش نديرو الصوره ديال كل نقطه وحده ما يمكنش. داكشي علاش كنلتجؤوا لبعض التقنيات باش كنحسبوا الصوره ديال واحد المجال معين. دونك في هذه الفقره غادي نسجلوا باللي الصوره ديال المجال راه كتبقى مجال. الا كانت الصوره ديال العدد كتعطينا عدد، راه حتى الصوره ديال المجال غتعطينا مجال. الصوره ديال القطعه واحد القطعه معينه الا درنا ليها الصوره ديالها بواحد الداله ولكن خاص ديك الداله تكون متصله، راه كتعطينا قطعه. الا جينا لهنايا هادو التمثيل المبياني ديال جوج دوال مختلفين، هذه الداله اف وهذه الداله جي، سي دي جي اي سي دي اف. من خلال الملاحظه الاولى كنشوفوا بلي بجوج بهم راهم متصلتان على مجموعات تعريفهما. الدالة جي متصلة من الزيرو حتى البلس لانفيني، حيتاش التمثيل المبياني ديالها عبارة عن جزء واحد. الدالة اف متصلة من الزيرو حتى ل20، التمثيل المبياني ديالها عبارة عن جزء واحد. دونك إلا بغينا دابا نحسبو الصورة ديال واحد المجال هنايا بهاد الدالة، اشنو كنديرو؟ ناخدو مثلا من هنا من الزيرو حتى ل20، بغينا نحسبو الصورة ديال هاد المجال زيرو حتى ل20. بغينا نحسبوا الصوره ديال هذا المجال وكنكتبوا اف ديال المجال بلاص ما نوضع اكس يمكن ليا نوضع المجال كامل. الصوره ديال المجال اشنو كنديروا في هذه الحاله؟ مبيانيا بغينا نسجلوا الصوره ديال هذا المجال، دونك راها كتساوي. دونك باش نعطيو واحد التعريف اخر للصوره ديال المجال، بمعنى ملي كنقلبوا على الصوره ديال واحد المجال بالداله اف، بمعنى راه كنقلبوا على واحد المجال على محور الاراتب. دونك هذاك المجال راه غادي يكون على محور الاراتب، بحيث اي عدد خديته هنايا راه كنلقى الصوره ديال داك العدد. اي عدد خديته هنايا راه كنلقى الصوره ديال داك العدد في داك المجال اللي كاين على محور الاراتب. وجميع الاعداد، وفي نفس الوقت جميع الاعداد اللي كاينين في هذاك المجال اللي كنقلبوا عليه راه السابق ديالهم كاين هنايا. دونك اي عدد خديته هنايا خاصني نلقى الصوره ديالو في داك المجال هنايا، واي عدد خديته هنايا خاصني نلقى السابق ديالو بالداله اف هنايا. والسابق ديجا قلنا الا خدينا مثلا نفس المثال السابق، لونتيسيدون ديال بي هو اكس زيرو، السابق ديال بي هو اكس زيرو، والصوره ديال اكس زيرو هي بي. دونك الا جيت من هنا لهنا راه كنقول اكس زيرو هو السابق ديال بي، وكنقول بي هي الصوره ديال اكس زيرو بالداله اف. نفس الشيء هنا، داكشي اللي قلنا. يعني فاش كنقلبوا على الصوره ديال واحد المجال بالداله اف، بمعنى كنقلبوا على واحد المجال اللي كيتواجد فيه الصوره ديال جميع الاعداد اللي كاينين هنايا، وفي نفس الوقت داك المجال خاص جميع الاعداد اللي فيه نلقى السابق ديالهم في هذا المجال. مثلا الا قلنا بلي هو راه من 1 حتى ل5، من 1 حتى ل5، من 1 من هنا حتى لهنا، ناخذوه كمثال. من هنا حتى لهنا غناخذوا راه اي عدد خديته من هنا راه عنده السابق، ولكن فاش كنوصل ل5 ما كنلقاش السابق ديالها. دونك من 1 حتى ل5 راه ماشي الصوره ديال هذا المجال. دونك خاصني نشوف شي طريقه اخرى باش نعرف بها هذا المجال. الا جينا عاوتاني لهنا، الا حسبت الصوره ديال هذا العدد غتعطينا هنا الصوره ديال هذا العدد، الصوره ديال هذا العدد، الصوره ديال هذا العدد، تنجي لهنايا تنوصل هنايا هذا العدد اللي هنايا ناخذوه مثلا واحد اكس واحد. حسبت الصوره ديالو عطاتني ناقص 3. جيت حسبت الصوره ديال هذا العدد، الصوره ديال هذا العدد عطاتني نفس الشيء. تنوصل هنا اكس جوج عطاتني 3. الصورة ديال هذا العدد نفس الشيء هنايا، نفس الشيء. تنوصل 20 وعطاتني
هاد العدد. دونك الا جيت دابا فين كيتواجدوا هاد الاعداد كاملين اللي خديت هنايا، خديتهم في هاد المجال من 0 حتى ل 20، حسبت الصوره ديالهم فين كيتواجدوا في هاد المجال هنايا من ناش تلاش من ناقص 3 حتى 3. دونك يمكن ليا نكتب هنا راه الصوره ديال المجال من ناقص 3 حتى 3. وباش نتاكد غناخذ جميع الاعداد اللي في هذا المجال نشوف واش عندهم السابق. الا خديت اي عدد هنايا، هذا المجال راه كاين على محور ديال الرتيب، الصوره ديال واحد المجال اللي كاين في محور الافاصيل كتعطينا واحد المجال اللي كاين في محور الاراتيب. دونك هذه نركزوا عليها مزيان حيت غادي نحتاجوها في الداله العكسيه. دونك دابا اي عدد خديته هنايا نشوف واش عنده السابق ديالو. خاصني نلقى السابق ديالو من 0 حتى ل 20. اي عدد خديته هنا راه كندير الاسقاط بالتوازي مع محور الافاصيل، كندير الاسقاط بالتوازي مع محور الاراتيب وكنلقى السابق. دونك اي عدد خديته هنا راه عنده السابق، وفي نفس الوقت اي عدد خديته هنا راه عنده الصوره ديالو بالداله اف في هذا المجال. اذا الصوره ديال هذا المجال هي ناقص 3 3. غنجي دابا كيفاش نحدد هاد ناقص 3 و3، يعني كيفاش نعرفهم بلا ما نحتاج ندير هاد الاسقاطات. دونك اشنو كنلاحظ بلي ناقص 3 هي القيمه الصغيره كاع اللي كتوصل ليها اف. ها هي اف كتهبط حتى كتوصل لناقص 3. دونك ناقص 3 شفنا في سيزيام بلي كتسمى قيمه دنويه. دونك القيمه الدنويه هي ناقص 3. دونك اون جينيرال الصوره ديال واحد المجال اف ديال المجال ا بي راه كيساوي، هنا كتكون القيمه الدنويه ام، ونشوفوها 3 غتعطينا قيمه قصويه. دونك ها هي اف كتطلع حتى توصل 3، ما عمرها كتفوت 3، ما عمرها غادي تفوت 3. دونك 3 هي القيمه القصويه. دونك اون جينيرال هاكا باش كنعرف الصوره ديال واحد المجال بواحد الداله متصله. خاص اف تكون متصله باش نقول راه الصوره ديال واحد المجال كتعطينا مجال، بحيث هنايا كنوضع القيمه الدنويه وهنايا القيمه القصويه. نفس الشيء الى جينا لهنايا، الا بغيت نحسب الصوره ديال هذا المجال من 0 حتى بلس لانفيني، غادي نلاحظ باللي في الزيرو عندها القيمه القصويه اللي هي نيت 0. دونك اف ديال 0 بلس لانفيني دائما مفتوح تساوي، هنا عندها القيمه القصويه دونك غنوضعها هي 0. وبالنسبه لجهه بلس لانفيني ما عندهاش القيمه القصويه. كنشوف اف راها باقا كطلع، هنا راه اف كطلع حتى لهنا ما عمرها فات 3، ولكن هنا راه اف مع حد اكس كيكبر. الى سقطتها بالتوازي مع محور الاراتيب كنتلاقى مع سي دو جي، هنا راه جي عفوا جي ديال هذا المجال. دونك كنتلاقى مع سي دو جي كنسقطها كنلقى عدد اخر. دونك كل ما كيزيد اكس كتزيد اف. دونك ما عندهاش القيمه القصويه، بمعنى كنوضع هنا بلس لانفيني. الى ما عندهاش قيمه قصويه كنوضع بلس لانفيني. نفس الشيء بالنسبه للقيمه الدنويه. نفترضوا مثلا راه الداله ديالنا دايره بحال هكا وما عندهاش القيمه الدنويه، كنوضع هنا موال لانفيني بلاصه 0 غادي نوضع موال لانفيني. دونك هذه هي الصوره ديال واحد المجال بداله متصله. نجيو دابا للتاثير ديال الاتصال. افترضوا عندنا واحد الداله دايره بحال هكا، يعني تناقصيه. من هنا ناخذ هذا العدد اللي من هنا مثلا راه 1، من 1 حتى ل 5 دايره بحال هكا، مورا 5 يعني من 5 مثلا حتى ل 8، ومن 5 حتى ل 8 الداله ديالنا دايره بحال هكا. بالنسبه الى جيت نشوف القيمه القصويه ديالها، راها هذا العدد اللي هنايا مثلا ناخذوه هنا هو 10، القيمه القصويه ديالها راه 10. والقيمه الدنويه هو هذا العدد اللي هنايا ناخذوه ناقص 2 مثلا. دونك واش غنجي ديريكتومون نقول راه الصوره ديال هذا المجال من 1 حتى 8 اف مثلا الداله اف 1 حتى 8، من 1 حتى 8 راه كتساوي، نوضع ديريكتومون بلي هي قيمه دنويه هي اللي كنسبق ناقص 2 10. هذا خطا لان الداله ديالنا غير متصله. علاش؟ حيتاش الا خديت ناقص 2 10 هنايا الا جيت لهنايا عندنا بزاف ديال الاعداد، هنايا عندنا بزاف ديال الاعداد من هنا حتى لهنا ما عندهمش السابق. دونك ما كاينش شي عدد اللي غادي تعطينا الصوره ديالو 2 مثلا، وما كاينش شي عدد اللي غادي تعطينا الصوره ديالو 0، ما كاينش شي عدد اللي غادي تعطينا الصوره ديالو ناقص 1 على 2.
دونك هنا هاد البارتي من هنا حتى لهنا راه ما كتنتميش للصوره ديال هذا المجال. دونك الا بغيت الصوره ديال واحد حتى 8 خاصني نقسم هذا المجال من 1 حتى 5. خاصني من 1 حتى 5 ناخذ فيه القيمه القصويه وناخذ فيه القيمه الدنويه، وندير اتحاد من 5 حتى 8 القيمه القصويه والقيمه الدنويه. دونك هنا اش غادي تعطينا الصوره ديال اف ديال 1 حتى 8 راه كيساوي القيمه القصويه من هنا حتى لهنا. شحال هي القيمه القصويه؟ 10. ناخذوها مثلا هي 3، هذه مثلا هي 3. دونك غادي تعطينا 3 قيمه دنويه والقيمه القصويه هي 10. اتحاد القيمه القصويه ديال هاد البارتي من هنا من 5 حتى 8 هي هذه ناقص 1 مثلا، هنا ناقص 1 وهنا ناقص 2. غادي تعطينا اتحاد ناقص 1 ناقص 2. دونك الصوره ديال هذا المجال عطاتنا هذا المجال. هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الفيديو، كنتمنى انكم استفدتوا فيه. اعنكم الله، نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.